السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل أن نبدأ في هذا الفيديو خلينا نصلي على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. فيديو جديد وتحدي جديد، وأخذت طبعا الأولاد على البحر. تبع الصبح. حب البحر. طبعا قبل ما أخليهم يبدوا في السباحة بدي أعمل لهم تحدي هيك ظريف لطيف. طبعا الدوران حول نفسهم، وبعد ما يخلصوا بدي أعطيهم صينية عليها كاستين مليانات مي، ونشوف مين يفقد التوازن ومين يضلوا على توازنه. جاهزين؟ 1 2 3 يلا. لحقت؟ ايوه يا عبد الفتاح عشان تجيب اول واحد. ليش؟ مش بعيد. ايوه يا عبد يلا. ايوه ايوه كمان هنا كمل هنا. ليش؟ وين شم تلف شمشي فيه. يلا تعال. ولا واحد طاح لحد هنا. يلا هنا تعال هنا اصلا. ايوه يا عبد الصميم. خذ امشي بيه. جدعان يا عمي. يلا لف. ايوه طب الحين دور. امسك يا فرح. يلا اديني. يلا. وين ايوه كمل عشان التهديد.
تحبوا السباحة؟ أيات أحسن، البحر ولا المسبح؟ يلا شوف مين يخش أبعد، يلا شوف مين يخش جوا أبعد. يلا ماشي فيك من عالصوم. الآن وقت الفطور، نفطر الأولاد نفطر معهم ونبدأ في تكميل الفيديو. بسم الله. كل اللي عندك من عندك. تغوص عبد، تغوص غوص. يلا يا فرح.